السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة تاعكم رزق plombier، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوري لكم كيفاش تقريبا تنقي l'échangeur، l'échangeur تاع ال chaudière. كاين اللي يجي في échangeur، كي تجي double serpentin. خاطر جاي نوريكم كي تنقي ثاني serpentin تاعه اللي ما فيش échangeur. كاين monobloc وكاين ال monothermique. Monothermique على double serpentin هذاك. ان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو. اليوم غادي نوريكم كي تنقوا échangeur، خاطر 90% راهم يجوا échangeur دروك، وقليل تلقى تاع ال double serpentin هذاك. هذايا نوريكم الطريقة تاع كيفاش تقلعوه، ومن بعد نعاود نوريكم كيفاش تقلع l'échangeur. كاين l'échangeur اللي يجي هاك، كاين اللي يجي راقد، كاين اللي يجي واقف، كاين اللي كل échangeur وكيجي داير. كاين اللي يجي في الجنب من نفس الطريقة تاع القليع، عندها جوج تاع les vis تقلعهم بال clé étoile ال 4 ولا 5، numéro 4 ولا 5 ولا 2 ولا مش عارف ال numéro، من بعد نشوفها لكم ونعاود نرجع لكم نوريكم لكم الطريقة. L'échangeur باش تقلعها، هاي l'échangeur باش تقلعها عندها جوج تاع les vis. كاين vis ها ولا هنايا، خلوا لك بلاصة وين تحلها هنا عند ورا داير تاني vis ها ولا راني حاط عليه. كاين واحد اخر راه منها ولا دارك، هذا هو ها ولا عند رايح ترنيفيس، ماشي ترنيفيس هذا، جاي clé étoile 4 ولا 3 هكا، ولا clé étoile هذا جاي total مخدوم كيما هكا تاع باش تحل بيه حاجة صعيبة، ولا تحل دوك les vis، تدخل يدك من قبل l'échangeur وتتبده تقلعاه تنقية. هذه هي نوريكم الطريقة. ها هي لا قلعتها. طريقة باش تقلعها وتركبها سهلة، فيها les guides ها ولا سهلة، زعما ماشي قضية تاع اي واحد يلزم يقلعها. غير وريت لكم كيف تقلع les vis تجيب لها من تحت ولا تجيب لها من فوق ولا في الجنب. تقلع الكادر تاع ال chaudière اللي عندك، داك ال socle تاع النحاس راكب، تجبدها من الجنب، تقلعها تحطها في الاولى تفيريفيها، اختها ديري معمرها سخ. شوف الزبدة ثاني الا كانت متقوبه تبدلها، ولا كانت مسخه تنقيها، خاطر كاين اللي تقبلهم تنسف هاد الجهة اللي منا اللي راهي مقيه ال circuit تاع الشوفاج، واللي راهي مسخه بال calcaire ال circuit تاع ال sanitaire، تنسف منا وتبلع بصبعك منا. لا كاينه fuite تخرج منا، عرف بلي échangeur تنقاس تبدل، وإلا ما fuite عرف بلي ال chaudière تاعك تمشي normal، échangeur ماشي متقوبه. هي 90 قليل بالمية، ماشي قليل، حاجة قليله ينتقبوا، حاجة قليله ينتقبوا 10% 15%، خاطر كاين اللي يدير l'acide ويخليه يطول. حنا ما نخلوش يطول، نقو ب l'acide نخلطوه مع الماء، ولا نقو بالخل الابيض. الخل الابيض شوية يطول بصح ينقي لك غاية. خل الابيض ناصح راه déjà راه يتباع، وكاين خل تاع التفاح الابيض ثاني. الخل على العموم كاع ينقي، حنا نقو بالخل الابيض خير منه. نخلوه يتنقى ونوريكم طريقه الشرح كيفاش ديروا باش تنقوا l'échangeur. هيا نرجع لكم كي قلعناه وكملنا. الجوانات حرجت تودروهم، كاين 4 تاع الجوانات، كاين اللي يجوا لاصقين هنايا كيما قلعناه راكم تشوفوا فيه، كاينه جوج تقابي هنايا تحت، هذو جوج تقابي، هذو زوج وهذو زوج، هذو زوج مبين بلا مقيين تاع ال circuit تاع الشوفاج. تبلع بصبع هنا وتنسف منه، الا لقيت ماشي طايق تنسف ومبلع على ال circuit l'échangeur تاعك راهي مليحة، راهي مريقله ماشي متقوبه. كاين اللي تنتقبلهم مع الوقت، مع كثرة ما ينقي l'acide، وكاين اللي يضيعها ب l'acide، وكاين اللي تنتقب غير وحدها. هي بروحها مصنوعة من inox، ما عندها ما تنتقب، مصنوعة من inox والنحاس، ما كاين اللي تاع النحاس وكاين اللي تاع inox، inox ما تنتقب ما والو. ال circuit تاع الشوفاج تاع هذا الزوج، وال circuit تاع اللي تبغاها مسخه بولي تاع ال sanitaire، هذا الزوج هما. هذه كيما هذه ماشي مسخه بزاف، كانت معمره غير الجلخ تاع الحديد ولا مانيش عارف، لقينا فيها الزبدة الداخل. انا حسب لي كانت مثقوبه وهي ماشي مثقوبه، هي ال circuit مخدومة بالنحاس ولا مانيش عارف، جابت الوسخة معاها. تعمرها بالماء، عمرها بالماء، خرجت كاع داك الوسخ اللي كان في وسطها، شغل كي calcaire الاولى نشمخوها، نعمروها بالماء، نقوها غاية كاش وسخ ولا يخرج منها باش نديرو l'acide. كاين اللي ينقي ب l'acide، كاين اللي ينقي ب l'acide يخلطها مع الماء، كاين اللي ينقي بالخل. الخل الابيض يطول شوية، ساعة ولا ساعتين تخلي فيها الخل. نوريكم طريقه التنظيف كي تنقوها غاية، خاصكم ما تنقوهاش غاية 100% ما غاديش تحميكم، يجيكم مدافي. هذه معلومة ما يتكاش يعطيها لكم. يجي الماء دافي. ها هي نحطوها في بلاطة كيما هكا. l'acide ها هو نجيب l'acide ناصح، روح الملح ناصح. كاين ناصح تاع الخل، يجي كيما الخل، ويجي بيض، القرعة تاعها تجي بيضة، تعمر في الجهة اللي منها، هاي تشوف فيها جاي تخرج في الزدة، ماشي تخرج في و les lunettes ثاني، les lunettes ونواظر باش ما نديروش. مثلا راكم عارفين انا نخدم ضروري نخدم الصوالح هادو، يدي طايبه، ماشي طايبه، راه موالفه. صاي تعمر منه وتبلع بالصبع منه. نعمروها شوية باش ما هذه باين بلي مقيم على حسب الطبق بيقلها فيها راهي مقيم. كاين تكون مكوليه. هذه ال circuit اللي من الفوقانيه تاع الشوفاج، هذه اللي نعمر فيها تاع ال sanitaire، هذه اللي تبوها موسخه، راهي مقيه، تبان بلي l'échangeur راهي مقيه، ما فيهاش الوسخ، فيها حاجة قليله. بروح المنطقة اللي كرت فيها ال chaudière ما فيهاش ال calcaire، الماء تاع البحر. الماء تاع البحر ولا l'échangeur كاين 14 14 plaques تما، 4 تاع sanitaire، 4 تاع الشوفاج، 14 بلاكه تجي كيما الكرتون plaque. ما بين البلاكه تاع الشوفاج كاين بلاكه تاع sanitaire، باش الماء تاع الشوفاج كي يدخل منه يعاود يخرج يحمي الماء بيناتهم، شغل ما بين البلاكه والبلاكه، هي الماء يحمى بالخف. normalement راهي مقيه هادي ماشي موسخه. كي تنسف فيها تاني تحس بلي راهي الهواء راه يفوت فيها يجري، الهواء راه يفوت يجري، هي تعرف بلي راهي مقيه. تاني في النقاوه تاعها اللي قلنا الجهة الفوقانيه هذه راني قالب ياه كيما هكا، من تعمر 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 هكا راهم يتنقاو غير les plaques تاعها. لازم ندير كيما هكا، تحطها هكا، فرغوا شوف فرغ الماء. لازم تعمرها l'acide تحطها كيما هكا باش les plaques يتاكلوا، ما تعاود دورها كيما هكا، تعاود دورها على الجنب تاعها التحتاني باش تنقى لك غاية. وطول surtout اللي نقي بالخل. شوفها بدات تنقى من الداخل، راهي منا تشعل، باين باللي قضية تاع وسخ برك كتشلخ ولا كان في وسطها. تما l'acide راه يخرج مقيه هادي. تما راني غير نوري لكم في الطريقة وصاي، ما غاديش وتنشف تاني كي تنقيها شي ما خاب ما نسف منه. الا شفت الهواء نفسه يخرج مريح ما يغبنكش ما يديرونجيكش في النسيف، عرف بلي راه l'échangeur راهي مقيه. عاود تاني نسف في ال circuit تاع الشوفاج شنو كتجرخه تكون فيها ولا فهي الجوانات هذه بلاصتها ما متراسيه. شوف ولا plaque تحطها كيما هكا، نقي نقي وحطها هكا la plaque كل جهة تحتانيه باش l'acide يهود البلايك غاي ينقيهم. راهي مقيه هذه، راهي مقيه، قضية غير تاع وسخ مع المنطقة اللي كانت راكبه فيها تاني. اللي بغى ينقي بالخل الابيض، اللي بغى ينقي بالخل الابيض يعمر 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 يعمر، يروح يدور على روحه، يخليه نص ساعة ولا ساعة ويعاود يجي يخوي يشل الغاية ويعاود يدير يجيب بلاكه، يعاود يرجعها كيما هكا، يديرها واقفة باش l'acide يفوت في البلايك هذو الفوقه. ما كاش غير انت غادي ملي تعمر غادي راه يهود في التحاته، كي دير هكا راهم يهودوا l'acide، راه يهود في البلايك هذو تحاته، 1 2 3 4، 1 2 3 4 5 6 7 8 7، واه كاينين 7 7. المهم كاينه 14 بلاكه هذه، ال numéro تاعها راه ممحي، بقاش كاين اللي يجي فيها la date وكاع وانت صنعتو كاع. ما باين بلي طاليان، والطاليان اخويا صنع لي l'échangeur. Saunier Duval هذا بروحه تاع Saunier Duval، Saunier Duval قيلا allemand ولا فرنسا، مش حمر يجي دروك. هذه كي حليتها صاحب عمرها صالة وسخنة، جلخت على ال calcaire وكاع، بصح راهي تبان جديدة كسبة. يتفرغ من يخرج من غادي ماشي يدير تفاعل، ماش كاع يبقبق صاي، ما تما راهي مقيه غير قضية تاع وسخ كان داخل في وسطها. تما كي تنقوا راني نقول لكم ديروا l'échangeur كيما هكا، عمروا الاولى نقوا البلايك تحاتا 3 ولا 4 تحاتا، غادي تبلع بصبعك من هو يخرج من. وثاني الوقاية دير les lunettes باش ما تتحصلوش فيه، تقوليش ماكش دير الحماية كاع les lunettes النواظر، كاين يدير نواظر les lunettes، دير ال casque، دير كلشي صاي باش ما l'acide راه يخرج مقي هنايا. ديروا نقوا البلايك تحاتا قبل، من بعد عاودوا عمروا وخووا، نقي ال circuit تاعك غير عاود عمر وعمر البلاكه ودير كيما هكا وبلع بصبعك باش l'acide يولي يخرج منه. Ça y est، غادي كاين اللي كي نقلعوها نصيبوها بيضاء بال calcaire مغلوقه. نزيدوها شوية ونشوفو قصة تبان نقية. هذه القضية تاع الزدا. نقو ثاني في بلاصة نقية، ديرو باسينه ولا عفسه ولا بيدو كيما هذا اللي دايرة ونقي. انا ما شفتش وين نقيها صراحة، كما راني غير فهمتكم وصاي. المهم المعلومة توصلكم بالطريقة تاعي. كاينه حاجة تفاعل قليل، ما تخلوش ثاني يطول. كيما راني داير بصبعي هكا قد يولي يخرج هنا يبقبق، كيما نقينا الشوبه ولا الوسخ يخرجوا تفاعل، يخرج الرغوه بيضاء. لا ما كان والو، خاطر كي قضية عجله وصاي كان في ال circuit. وكاين produit تاعها اللي نقيها يجي كيما الخل، هو spécial مصنوع وقيلا خل ابيض هكا يتباع كي الجيليكا، ينقوا به اللي يخدموا les techniciens، اللي يخدموا les chaudières وكاع اللي ينقوا les réparateurs تاع ال chaudière، ينقوا l'échangeur. راني نوريكم خاص التنظيف تاع l'échangeur غالي، اما راهم يشرفطوا اللي قابوه راهم يقولوا له اللحم. واحد يجي ينقي l'échangeur يعشي ضاربينها ب 500 ولا 600 باطل. تقدر تنقية وحدك، شو تنقي تخوي circuit، تخوي circuit تاع الشوفاج، ما تقوليش تخوي circuit تاع الشوفاج غاية. هذا الصدار يخرج، الصدار كان يخرج من هذه هي الطريقة. راهي شعل من داخل، راهي شعل inox ماشي الومنيوم، هذا كلام يجو نحاس، هذا inox في ال ancien. هذه 2006 2004، هذه وقيلا l'échangeur ال chaudière القديمة. كاين اللي تجي l'échangeur تاعها غليظ، كاين اللي تجي راكباها، كاين اللي تجي راكباها، كاين اللي تجي راكبه واقفة، كل موديل وكذا. عندك زوج تاع les vis تحلهم كيما وريتكم في الفيديو، تحل les vis تاعك وتنقي l'échangeur تاعك، دير الحماية تاعك، دير les gonnettes ودير النواظر ودير ال casque ثاني، بدير ال casque ال casque باش ما يديروكش procès. هذه هي طريقه التنظيف تاع l'échangeur. ثاني كي تكمل نسف هنا ماشي قوي، الماء يفوت غاية. ال circuit تاع الشوفاج راهي فيها جلخه تاع الشوفاج، نقدر تنقوها 90% غادي تبقى نقية، راه فيها شوية تاع وسخة. ال circuit تاع ال chauffage ال calcaire، ال circuit تاع الشوفاج دايرة ال calcaire، شوف غادي يدير تفاعل كيما هكا، تقلبها كيما هكا صبعك وتخليها تبقبق غاية. نقيها غاية، نقيها نعاود نرجعها نقية. هذا هو الفيديو تاع كيفاش تزيد تنقي l'échangeur. ما تنقية بالخل دبر راسك. انا راني نقول لكم l'acide هذا بروحها ماشي تجي قاطع ناصح، ماشي تجي كيما بكري تجي غير الماء، استنيت والله لا يجي غير الماء مسخرة فيها. ال circuit تاع الشوفاج مسخة بال هذوك les grains بحال الزدا، هي هذوك نقيها ونعاود نرجعها بلاصتها. انا ما عنديش سباله، ما كاش من النقي، هي جبتها انا في الحوش، هذا حوش راني في الحوش. هذه هي الفيديو تاع كيفاش دير باش تنقي l'échangeur. ما تنساش ديروا لنا abonner وتفعيل الجرس، وربي يحفظكم.